أهلا بكم. الحارس الدولي الجزائري السابق ألكسندر أوكيجا عبر حسابه على إنستغرام: هل أنهي مسيرتي كروية في الجزائر؟ نعم، الفكرة تراودني وأفكر فيها بجدية. هذا ما قاله ألكسندر أوكيجا في منشور عبر حسابه في الإنستغرام. برأيكم أي نادي في البطولة المحترفة سيكون الوجه الأنسب لأوكيجا لاختتام مسيرته الكروية؟ في خبر آخر: بوعليا إيزيد أونكور أ rejoindre le CRB. بوعليا لاعب ترجي رياضي تونسي يصر على الالتحاق بنادي شبه بلوزداد، هذا ما عنوانته جريدة كومبيتيسيون الناطقة باللغة الفرنسية. وكذلك سي ار بي، نادي شباب بلوزداد يعلن تعاقده مع المهاجم يسري بوزوغ رسميا. كريم بالحوسين مرشح جديد لخلافة بيتكوفيتش، مدرب جزائري بخبرة أوروبية يدخل حسابات الفاف. كشف الصحفي شعيب كحول في جريدة الخبر عن بروز اسم المدرب الجزائري كريم بالحوسين ضمن قائمة المرشحين لخلافة السويسري فلاديمير بيتكوفيتش على رأس الجهاز الفني للمنتخب الوطني الأول، في ظل الحديث عن إمكانية انتهاء تجربة المدرب السويسري مع الخضر. وحسب المصدر ذاته فإن المدير الرياضي لجياس كيزيد منصوري يعيش حالة من الترقب بعد تداول معلومات تفيد بوجود اهتمام بخدمات كريم بالحوسين، وهو ما دفع إلى برمجة اجتماع بين الطرفين بالعاصمة من أجل مناقشة هذا الموضوع ومعرفة مدى جدية هذا الطرح. ويأتي اسم بالحوسين في وقت تشير فيه عدة معطيات إلى وجود توجه داخل الاتحاد الجزائري لكرة القدم بقيادة وليد صادي نحو دراسة خيار تعيين مدرب جزائري لقيادة المنتخب الوطني بعد نهاية عهد بيتكوفيتش. ويمتلك كريم بالحوسين المولود سنة 78 العديد من المقومات التي تجعله اسما مطروحا بقوة، حيث يحمل شهادة التدريب الأعلى يويفا برو، كما يملك مسيرة احترافية طويلة في بلجيكا كلاعب ومدرب، بعدما خاض تجارب مع عدة أندية أبرزها كورتري، شارلروا، ستاندردو، ليغ أوبرفين. وبعد اعتزاله اللعب عام 2015 بدأ بالحوسين مسيرته التدريبية، حيث عمل مساعدا ثم مدربا أول في العديد من الأندية الأوروبية، وكانت آخر محطته ضمن الطاقم الفني لنادي واتفورد الإنجليزي قبل أن يعود إلى الجزائر لتولي تدريب جياسكا. ولا تقتصر خبرة بالحسين على الجانب التدريبي فقط، بل يعرف أيضا بدوره في مرافقة عدد من المواهب الجزائرية نحو الاحتراف في أوروبا، حيث ساهم في مساعدة لاعبين مثل عطال، آدم زرقان، عبد القهار قادري ونادر بن بوعلي، إضافة إلى أسماء جزائرية أخرى. ويأتي طرح اسم كريم بالحوسين بعد تداول الاسم عن طرحها في وقت سابق، قبل أن يتراجع هذا الخيار لأسباب مرتبطة بعدم حسم مستقبل بيتكوفيتش وبعض الجوانب الإدارية والتقنية. برأيكم هل يملك كريم بالحوسين المؤهلات لقيادة المنتخب الجزائري، أم أن الفاف ستتجه نحو اسم آخر؟